يوم بلغت القلوب الحناجر، هنا القلب يدق. ابن ود من عبر في يوم الاحزاب انسحبوا كل من كانوا نواطير. محمد صاحبيهم قال لهم اليوم من يخرج يعد على الاساطير، منو يدعي له من يخرج له وادعي له يرد زين، حكي العيون كله يصيح بعدين. من يا علي الهسه ما شكت من شي، من يا علي الهسه، من يا علي الهسه. إذنك بالربوبية الخطر الأكبر، الله يعين ربعك. من يا علي الهسه، من يا علي الهسه ما شكت من شي، إذنك بالربوبية الخطر الأكبر، الله يعين ربعك. زين ما عبدوك شنو مني ما شايل مالك الأشتر، خليتهم على المنبر يذموك. لا سلام في ليلة استشهاد السلام علي وذم، خليتهم على المنبر يذموك، ما رديتهم شي وقت ما عندك علي، وخليتهم على المنبر يذموك، ما رديتهم شي وقت ما عندك، مشغول انت غير من الصبح لليل، كل سعرات وادم جاية عبدك علي. ومن امه انت كلش احلى علي، ومن امه انت كلش احلى، ومن عيون ابوي عيونك اغلى علي، ومن امه انت كلش احلى، ومن عيون ابوي عيونك اغلى. اطرح سيرتك لمن يريدون على الله وجوده من ندله، اطب لحضرتك وبقلبي شي ضام، وتتلقاني ابشر قضت سهلة. اخر مرة لما جيتك شلون العصرية واحد جاي لهله، والله والله من قهر، والله المنهاج طويل، والله من قهر على العدوم امام غيرك وانت لي صغروك لجله، والله من قهر على العدوم امام غيرك وانت لي صغروك لجله. اناقش من علي، انت بالتاريخ الوحيد اللي يقدر اللي يستغله كتالك. اناقش من علي، انت بالتاريخ الوحيد اللي يقدر اللي يستغله كتالك. ابن ملجم واذا جاك ويقول لك اسف عليه من تقله، واذا حلفك بالزهراء والله تتوسط له للجنة وتدخله. الكرم الكرم الكرم. اجت يم صورتك تعبانة امي تقول لما شاف نشكي قام الموزر، قالت لي طبت، قلت لها تشاقين، قالت رجلي صار اسبوع ما تخدر. من يا علي لهسه ما شقت من شي، من يا علي. اجت يم صورتك تعبانة امي تقول لما شاف نشكي قام لي موزر، قالت لي طبت، قلت لها تشاقين، قالت رجلي صار اسبوع ما تخدر. من يا علي الهسه ما شقت من شي، من يا علي الهسه، من يا علي الهسه. إذنك بالربوبية الخطر الأكبر، الله يعين ربعك. من يا علي الهسه، من يا علي الهسه ما شكت من شي، إذنك بالربوبية الخطر الأكبر، الله يعين ربعك. زين ما عبدوك شنو مني ما شايل مالك الأشتر. أنا لا ألهج اسمك إلا ومرتله، وأصدق كما ابتدأك ببسملة. أنا لا ألهج اسمك إلا ومرتله، وأصدق كما ابتدئك ببسملة. يا أيها النبأ العظيم وبالوغى لا تحمل الفقار إلا الزلزلة. وإنك يا أيها النبأ، أنا لا ألهج اسمك إلا ومرتله، وأصدق كما ابتدئك ببسملة. يا أيها النبأ العظيم العظيم وبالوغى لا تحمل الفقار إلا الزلزلة. وإنك الإخلاص والحمد، ومن لم يعترف بالله إنك قاتله. لو لم تكن قلاقل، لو لم تكن قلاقل، لما محمد يا علي يتلوك عند المشكلة؟ لو لم تكن قلاقلة لما محمد يا علي يتلوك عند المشكلة؟ كلف جبرائيل بك وما استطع أن ينزل القرآن وأنت بأكمله. كلف جبرائيل بك وما استطع أن ينزل القرآن وأنت بأكمله. أكاد أن أشرك أما قرآن ذا. كلما نهج البلاغة تأمله. أكاد أن أشرك، أما قرآن ذا كلما نهج البلاغة يا علي بالصورة باوع بيك وتخيلك تباوع، وجل ايدك اردح بها تجرها حسك. يا اخي شنو هالتواضع؟ صورة والله صورة يا علي بالصورة، يا علي بالصورة باوع بيك وتخيلك تباوع، وجل ايدك اردح بها تجرها حسك. يا اخي شنو هالتواضع يا علي؟ وشي ابن عشه الطير انت الساعده تقعد له غبشه. هذا من جانب، الاخر امي بال90 تحلف لما يصير القصف اسمك الرشه وينتهي. يا علي وشي ابن عشه الطير انت الساعده تقعد له غبشه. هذا من جانب، الاخر امي بال90 تحلف لما يصير القصف اسمك الرشه وينتهي كل شيء وبعد ما حد يفز. يا علي وبالبيت خير من الله عندنا صورتك وشوي خبز خاتمه. يعني بالختام واسف على الاطاله بصراحه. ترف ما يرونك قاتلا، يرونك مجاهدا، يرونك راك. ترف مولاي حنطه بعين الطيور، ترف مولاي حنطه بعين ترف مولاي حنطه بعين الطيور، من اسولف بيك تلتم العصافير. ترف مولاي، ترف مولاي، ترف مولاي حنطه بعين الطيور، من اسولف بيك. وجبرائيل نازل بيده مكتوب الى من يستحق من الله تقدير، الى حضرة جناب لمن يفوت تيب ريحة خبز من الدنانير، ظرف مكتوب به. ترف مولاي، ترف مولاي، ترف مولاي حنطه بعين الطيور، من اسولف فيك تلتم العصافير. جبرائيل نازل بيده مكتوب الى من يستحق من الله تقدير، الى حضرة جناب لمن يفوت تهب ريحة خبز من التنانير، ظرف مكتوب بيه يا علي والله الكعبة بنت خاطر امك تصير. يا من لم يمت للآن ذكراه، ندى ويم كل ورد بالدنيا نلقاه. الفراشات اللي يسمعن باسمه والله يصيحن علي رفقا بالقوارير. احبك احبك. الفراشات اللي يسمعن باسمه والله يصيحن علي رفقا بالقوارير. احبك يا علي، احبك يا علي، احبك يا علي، وما جيتك بيوم وقلت لك عندي شغله وقلت لي ما تصير. احبك يا علي وما جيتك بيوم وقلت لك عندي شغله وقلت لي جزء عمه، جزء عمه، وبعض من صورة الناس، وقل يا أيها والكرسي ويدير الله وحط عليها آيات والنوب أنتج حيدر بهاي المقادير. جزء عمه وبعض من صورة، جزء عمه وبعض من صورة الناس، وقل يا أيها والكرسي ويدير الله وحط عليها آيات والنوب أنتج حيدر بهاي المقادير. من تفكيري أكبر يا أبو حسين شط وعقلي مايل بالنواعير. من تفكيري أكبر يا أبو حسين شط وعقلي مايل. ابن ود من عبر في يوم الأحزاب، يوم بلغت القلوب والحناجر، هنا القلب يدق. ابن ود من عبر في يوم الأحزاب انسحبوا كل من كانوا نواطير. محمد صاحبيهم قال لهم اليوم من يخرج يعد على الأساطير، منو يدعي له، منو يخرج له، وادعي له يرد زين، حكي العيون كله يصيح بعدين. ابن ود من عبر في يوم الأحزاب رجعوا كل من كانوا نواطير. محمد صاحبيهم قال لهم اليوم من يخرج يعد على الاساطير، من يطلع له وادعي له يرد زين، حكي العيون كله يصيح بعدين. ما حد شال ايده الا ابوه، ما حد شال ايده الا ابوه، ما حد شال ايده الا ابو حسين. الله يا علي، الله يا كبير.